بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أينما كنتم وارتحلتم. كما كتشوفوا متابعينا الكرام، جبنا لكم هذه الهمزة هذه وسط الفيلاج، وسط الطبيعة. جبنا لكم 500 متر. كما كتشوفوا الدخلة ديالها هي هذه، قطعة أرضية عدلية مسجلة لا غبار عليها، ورق كلشي مريقل، دايرة بالصور كاملة كما كتشوفوا. فيها بعض الاشجار كما كتشوفوا هنايا، التين، بعض الاشجار ديال البرقوق والرمان والحمض، كلها دايره بالصور. 500 متر. وفيها واحد الدار هنايا، دار محترمه وصافي، ماشي شي دار ديال دار محترمه هي هذه. والثمن المطلوب من صاحب العقار جد مناسب، اللي هو 26 مليون الارض كامله بكلشي ديالها. كاينه تقريبا في السنتر ديال سبجحجوح. الضوء وهذا الحار، الماء كلشي حداها، خلاص الضوء داخل لها كما كتشوفوا. الضوء هو هذا داخل لها. القطعه هي هذه، راه كلها دايره بالسور، وقريبه للطريق الرئيسيه تقريبا واحد 100 متر هكاك. بعض الاشجار اللي فيها هي هذه، وجايه في واحد البلاصه كالم. هي جايه في السنتر ديال سبجحجوح، ولكن بحال راك في وسط الجبال والطبيعه. بالنسبه لي احسن بلاصه هي هذه. والثمن حتى هو راه جد مشجع، 26 مليون راه ماشي شي حاجه باش تلقى ارض 500 متر وكليتيري ودايره بالصور، فيها الدويره هذه كما كتشوفوا. الناس اللي كتحب بساطه وداك الشيء. المهم العقار هو هذا كما كتشوفوه. الناس عشاق الطبيعه والباديه والمناظر الخلابه والكرم والهدوء، بعيدا عن الضغوطات النفسيه، ستريس. تقريبا 22 كيلومتر على مدينه مكناس، و30 كيلومتر على مدينه الحجب، و15 كيلومتر او 16 على مدينه اكوري. هذه القطعه الرائعه اللي كلشي كيتمناها، يجي في واحد الموقع هادئ جدا. الماء ديال الدوله كاين، يبغي يحفر البير يحفرو، ما كاينش اشكال. دايره بالصور كامله، وفيها هاد الدويره متواضعه. البلان هنا دايز في هاد المنطقه. الضوء كما كتشوف وحدها، كلشي موجود. الناس اللي مهتمه مرحبا والف مرحبا. يا الله، الناس اللي اول مره تشوف الفيديو ديالنا او لا قناه ادم ابو علي العقارات، لا تنساوش تدعمونا بلايك والتعليقات الايجابيه ديالكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. ان شاء الله مع عقار اخر، مع ارض اخرى، ومع قطعه اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.